سعداء اليوم بإعطاء الافتتاح الرسمي للمقر الجهوي في وسط مدينة تطوان، مقر ليكون في خدمة ساكنة تطوان، مقر ليكون رهن إشارة شباب مدينة تطوان وشباب جهة تطوان طنجة الحسيمة، ليكون في الإنصات الدائم لهموم ومشاكل الساكنة، ليكون دعامة أساسية لأي نهضة اقتصادية وأي نهضة فكرية وأي نهضة أدبية تساهم في البناء وبعث جديد لمدينة تطوان وانبعاث جديدة لهذه المدينة وقراها وكل جهة. سعداء جدا أن نكون إلى جانب عدد هائل من المواطنات والمواطنين اللي جاوا اليوم بكل عفوية بكل تلقائية بكل محبة ليشاركونا وسط مدينة تطوان هذه الفرحة العارمة وهذا الأمل الجديد وسط المدينة. معكم محمد الخطابي المنسق الإقليمي للحزب المغربي الحر. احنا جد سعداء اليوم بافتتاح المقر الجهوي للحزب المغربي الحر تطوان طنجة الحسيمة، وبهذه المناسبة كنشكروا جميع المناضلين والمناضلات ديالنا اللي حضروا كثافة اليوم لهذا العرس السياسي. وهذا المقر هذا كيجي تكريسا والمجموعة من المجهودات اللي قام بها الحزب المغربي الحر على مستوى مدينة تطوان خلال السنوات الماضية، وكيجي كذلك دعما للأستاذ إسحاق شارية في الانتخابات والاستحقاقات التشريعية المقبلة إن شاء الله الرحمن الرحيم. نحن معاه وكندعموه في الترشيحات ديال السباق البرلماني، وكذلك كنتمناو نكونوا عند حسن ساكنة تطوان بهذا المقر اللي كيعكس التطلعات ديالنا من أجل خدمة الساكنة ديال تطوان. وشكرا.